مساء الخير عليكم. نهاركم زين ان شاء الله. اليوم جبت لكم زوج انواع تاع القريوش. قريوش السنبوله وقريوش جديد. قريوش الفراشة. هما بنفس العجينه، نفس المقادير. تبعوا هذه مقادير مضبوطه. نحطوا بيضه، 125 مليلتر ماء و125 مليلتر حليب مع 100 غرام مارغرين دائبه، شويه ملح، ونحطوا نصف مغرف خميرة الحلوى. نشيحوا بالفرينة ما بين 700 إلى 750 غرام فرينة، ونلموا العجينة تاعنا، ما نعجنوهاش، نلموها بيدينا وخليوها ترتاح لمدة 40 دقيقة، أكثر من نصف ساعة، باش كي نخدموها. بالخصوص الخدمة تاع قريوش السنبولة لازم العجينة ترتاح بزاف. نغطيوها ونحطوها ترتاح لمدة 40 دقيقة ونبداو نخدمو القريوش تاعنا. حنا حنزيدو نخدمو قريوش الفراشة اللي قلت لكم عليه، يكون محشي بالكاوكاو مرحي. هو نوع جميل جدا وباهي وبنين. حنا الحشو تاعنا تاع الكاوكاو نرحيو الكاوكاو خلاص، ونزيدو له زوج بيضات بياض بيض، ونزيدو له 100 غرام سكر، نلموهم كويرات وباش نحشيوهم في عجينة قريوش الفراشة. تبعوا ودوك تشوفوا كيفاش نخدموا انواع للزوج. حنا هنا نستعملوا الجرارة ونديروا لي تخي قدر ما حبيتو. حبيتوها تكون فيها بزاف الخيوط نتاعها، قطعوا بزاف باش تجيكم باهيه. كي تقطعوا شويه ما تجيش باهيه القريوش تاعنا، ويعطي منظر باهي بزاف. تبعوا كيفاش حنطويوها وحنديروها، سهله خلاص. يمكن حتى ما تفقدوش ما تستعملوش الماء ولا البيض، خاطر العجينه ديجا طريه تلصق في بعضها. تبعوا. نبقاو نقليوهم بكل، وما نحمروهمش بزاف باش يجيو باهيين. بقاو خلطوها هكا باش تحل من بعضها وتجي مقرمشه وباهيه في الوجه.
ما تنساوش العسل كما موالفين يكون دافي، ما يكونش سخون بزاف، ولازم له مزهر، لازم مزهر في العسل تاعنا. والعسل تاعنا ما لازمش يكون عاقد بزاف باه يجي القريوش تاعنا هذاك بنين. ان شاء الله مازلت نقدم لكم انواع جديده تاع القريوش. عندي انواع جميله جدا، مازلت الايامات هادو نقدم لكم، وحنجيب لكم شويه حلويات تاني. دوك ندخلوا في الجزء الثاني، تبعوا. شوفوا هنا هذا قريوش الفراشة، ساهل للغاية، بصح هو هنا راهو محشي بعجينة الكاوكاو. هنا الكاوكاو نحطو 200 غرام كاوكاو، زوج بياض بيض، ونحطو 100 غرام سكر، نخلطوهم في بعضهم ونكونهم كويرات صغيرة. العجينة اكو عن بالكم نفسها اللي استعملناها في الجزء الاول تاع قريوش السنبوله. نحلو العجينه تاعنا ونقطعوها، تحبوا مستطيل او كاريه باش نخدموا الفراشه تاعنا. الحشو تاعنا قلنا لكم كاوكاو مرحي، ونديروه كويرات، نحطوه في الوسط. تبعوا كيفاش دايره برك، راهي سهله خلاص الخدمه. نقفلوا منه ومن باش ما تتحلش، معليش لاش ما درتوش البيض او الماء، راهي تلصق العجينه، قلنا راهي طريه بزاف، كي تلصقوها تلصق. هذا النوع باهي بزاف قريوش الفراشه، باهي بزاف وبنين. نوع جديد محشي بالكاوكاو، ان شاء الله يعجبكم. نعاودوا نفس العمليه، نطويو ومن بعد نحشيوها ونقلبوها ونخرجوا هذاك الزيت اللي درناه اللي طبقناه في الاول. حاجه سهله خلاص. وقليوها في زيت سخون، ما تخليوهاش تحرق، و او ميم طون العسل تاعنا يكون ساجي كيما تفهمنا بالمزهر، ونشحروه الله الله، ونزينوه بالججلانيه او الحلوه كيما بغيتو. حنا ما نحمروش بزاف باش كي طيبوه في الزيت ما تطيبوش بزاف باش ما تيبسناش هذيك تاع الكاوكاو، الكويره تاع الكاوكاو المحشي اللي حشيناه. شوف شباهي. ان شاء الله عجبكم الفيديو. مازلت نجيب لكم الجديد، وحنجيب لكم نوع رائع جدا، وهاد الايامات حنجيب لكم الحلويات ايضا. ما تنساوش لي وليجان علقوا لي ودعيوا لي بالشفاء، الله يستركم. باي.